انا عمري 35. مقتنعة؟ مقتنعة. بالفعل؟ حرة يا خيي. ايه انا هيك بحس. هلا عندي اصحاب كبار واصحاب انا وياهم، ايه بس انا بحس حالي غير شيء عنهم، انا بحس حالي غير شيء عنهم. قد ايه اعمار اصحابك؟ كبار، في بال 85، في بال 80، في بال 84. يعني عرفت قد ايه عمرك؟ شو قد؟ لا اذا كنت مصاحبه وحده عمرها 80 سنة، شو معناتها صرت من عمرها انا؟ انا بدي صاحب عمرها 80 سنة؟ ايش عليه؟ انه يمكن من عمري، بس انا هن مثلا بيقولوا عمرهم كذا، بلاقيه انا اصغر منك، مع انه هي بتكون من عمري يمكن او اصغر شوي، بس انا ما بتقبل انا انه انا عقلي هيك حرة، انا نفسيتي هيك. قد ايه سيدة بعمرك قادرة فعلا تتماهى مع صبية عمرها 35 سنة؟ ايه يعني بس يعني تكوني مثلها؟ بس انه مش كل الاوقات انه بكون مثلا بعقليتها. ايمتى وكيف بتكوني مثل صبية عمرها 35 سنة؟ بلبسي، ضفيري، اجري، لبسي. إيه مثلا انا ما بحب اذا بشوف تيار انا بكون حوالي 1000 دولار، بدك تعطيني اياه ب 10 دولار ما بشتريه. ما كل عمري هيك ما بشتريه. بس تيار بيلبق لسيدات من عمر معين. برافو، بيلبق. انا يمكن ما بيلبق لي، يمكن ما بجرب بقيسه. ما بتقيسيه؟ لا ما بقيسه. شو بيلبق لك؟ تيار وجاكيت وتحتها هاي القميص اللي طالعه. لا انا هول ما بلبسهم. شو بتلبسي؟ بلبس مثلا لبسه فيات، بلبس قصير، تنوره ماكسي، تنوره جينز او سادة طويلة، وقبية بس تكون مفتوحة. يعني ما بحب.